صحة عيدكم، كل عام وأنتم بألف خير، تقبل الله منا ومنكم وغفر لنا ولكم. كل وحدة راهي تشوف فيا هنا العقوبة العام الجاي، يرحم موتانا موتاكم ويرحم أمي وينعمها في الجنة. راني نشارك فيكم هنايا بلبسة تاع العيد وأجواء العيد في بيتي. شوية راني مريضه، حكمتني la grippe. هذه اللبسه الاولى تاع بني الوسطاني كيما راكم تشوفوا، هذاك ال veste هذيك ولا كيف يسميوها مع هذا السروال سامحوني تاع ال baggy اللي راهو داير حاله، الاولاد كامل هابلين عليه بالرغم انه ال prix تاعو شوية غالي. في هذا ال couleur بعد، وهما اللي عادوا يسيفوا علينا واش نشري لهم، قالك نشري هذه نديها. هذه اللبسه الزوجة تاع بني الكبير ربي يحفظه، شرا هذا ال pull noir. انا بغيت له ال blanc، هو قال لي لا لا بغا ال noir، درت له حتى هو خاطرو، جاه هايل هايل، جا شباب خموس خموس عليه. واش نقول لكم، كل خنفوس عندهم مغزال. شرا هذا ال pull noir مع هذا السروال تاع ال baggy مع هذا الصباط كيما راكم تشوفوا، حتى هو الصق لي فيه هذا مع هذيك la ceinture مع التقاش. راكم على بالكم حوايج بلا ما زيدو نسموهم. ها كيما راكم تشوفوا هذا السراول تاع ال baggy شوية ال prix تاعهم زايد بزاف، 500 550. واش حنديروا، حالة العيد لازم نديروا لهم خاطرهم ونفرحوهم، ما نخليوهاش في خاطرهم. هذه اللبسه تاع بني الصغيور المازوزي المازوزي، اشرا حتى هو هذا السروال اللي جاي فيه الو كيما راكم تشوفوا، حتى هو راهو tendance العام هذا الو، هذه مع الاخر هذاك ال pull noir et blanc والفيستا هذيك اللي من هيه كيما راكم تشوفوا يا خياتي. هو ثاني هو اللي خيرهم، هو شرا ثلاث حوايج هذو تاع اللبسه، جاو هايلين هايلين بزاف بزاف. حتى هو اني قلت لكم هما اللي راهم يشريو وهما اللي راهم يخيروا، اذا عجبتهم يدي واذا ما عجبتهمش يقول لك ما تشريليش ما نعيدش، لازم تشري لي اللي نحبها انا، ولا ما كان له تشري لي وما كان له تخسري دراهمك نهائيا. معليش حالة العيد لازم علينا نفرحوهم. وهذه اللبسه هذه تاع الزوج تاعي، حتى هو كان شرا هذا السروال جين في هذا ال couleur كيما راكم تشوفوا هنايا، وزاد شرا هذا ال pull اللي حتى هو matché matché مع ابنه الكبير، راهو نفس ال style. واشي هو هذا كان تاع بني ال noir، وهذا راهو في ال blanc تاع الزوج الكريم، راهو في ال blanc مع هذا الفيستا كيما راكم تشوفوا. كل واحد اشرا حاجة فرحوا. هذه هي فرحه العيد، عندنا عيدين نحن المسلمين لازم نفرحوا بهم. وهذه الروبة تاع لالاتكم، اني هنايا هذه الروبة تاعي اللي شريتها كيما راكم تشوفوا في هذا الخط العربي الجميل اللي راهو tendance حتى هو العام هذا. هذو السبايع كيما راكم تشوفوا هذو كان جابهم لي الزوج الكريم هديه، وشحال من خطره يقول لي علاه ما راكيش تلبسيهم، ما يجبدتهم حطيتها مع هذيك السلسلة، شوية مكياج خفيف هكذا، هذيك البارفان عمرتها. وهذا البشماق تاع علي بابا حتى هو اللي مداير حاله، عندها شقه منا كيما تشوفوا. هي هنا راهي تبان في الغوج، لكن هي ماشي ال couleur تاعها هذا، شوية اضاءه ناقصه، راهي grenat خياتي ماشي غوج. في اللبسه تاعها ثاني هايلة، ما عندي ما نقول لكم، روعه. وتجي هذيك القطيفه الخفيفة الحنينه نتاع الوقت هذا تاع الربيع، يعني ماشي تاع الشتاء. هذا واش نقول لكم. وهنا هذه الصاله تاعي اللي وجدتها بمناسبة العيد. مرحبا بكم خياتي، مرحبا بكم عندي. واش نقول لكم، هذا اول عيد يفوت عليا بدون امي، حقيقة ما جازش عليا عادي، في حنين ووحشه كبيرة ليها، ربي يرحمها وان شاء الله يا ربي يا الحنين يغفر لها. عندي وحشة كبيرة ليها، ربي يرحمها ان شاء الله. فاتت يعني الدمعة مخبيه في. في قلبي وفي عيني، ونذكر قهوتها كما يقول الشاعر: أحن إلى خبز أمي وقهوتي أمي. ربي يجعلها في الفردوس الأعلى هي وكل موتى المسلمين، قولوا آمين. كما راكم تشوفوا هنا هذا هو الآخر تاع القهوة تاعي، كما تشوفوا style قلب كما راكم تشوفوا، même هذوك الكيسان تاع الكازوز هاني كما دايرت لكم هكذا قلب، قلب كبير ليكم خياتي حبيباتي متتبعاتي الوفيات اللي ما سقسيتوش عليا واللي سقساو عليا، نقول لهم ربي يحفظكم ويعطيكم ما تتمناو ان شاء الله في هذا العيد الكريم. هذو هنايا الحلويات تاعي اللي درتهم كيما راكم تشوفوا، حلويات بسيطة، المهم درتهم على جال الاولاد، نفرح بهم اولادي، ما نخليهمش يخرجوا كي من هكذاك حتى هما. هذا هو كما راكم تشوفوا. واش نقول لكم، ديما كي تترحموا على موتاكم ديما ذكروا موتى المسلمين كاع، ترحموا عليهم يا خياتي وتذكروهم في الترحمات تاعكم، هكذا تديو اجر وحسنات. واش نقول لكم يا اخواتي، هذا واش حنديروا، لازم نفرحوا اولادنا، لازم ونعظموا شعائر الله، لازم نلبسوا لباس جديد ونفرحوا اولادنا ونتعطروا، لانه هما ثاني كيما انا ذركا واش كنت نحس بالحنين للايام الخوالي ونذكر ذكريات الجميلة اللي فاتت عليا. لازم حتى انا نخلي لهم بصمة جميلة في ذكريات اولادي كي كبروا يتفكروني بيها، يتفكروني بها ويترحموا بها عليا. من هذا المنبر نقول لكم اخواتي ربي يرزقكم سعادة الدارين نتوما والناس العزاز على قلبكم، ولمة العيد عندها بنة خاصة، surtout الناس اللي يكونوا هكا قرابين مع بعضاهم، la famille قدام بعضاها والاخر، اما اللي بعاد مساكن على بعضاهم كيما نتاع الغربة ولا كيما حالتي انا، راني بعيد على اهلي، هما في ولاية وانا في ولاية. واش نقول، المهم نفرحوا وخلاص.